نور نور بنيه اوكي your tears mean so much to us please don't cry again cause you're amazing say hi for your fans hi my fans and شو شو غنى يعني؟ بصوت عالي thank you غنى نانو كينزو عاشقي سهيلة وإيهاب شانتال احنا نحبوك في الجزائر يا بنت الراقية اسلامي لرجولة الجزائر أنيس ولأنوثة وجمال الجزائر سهيلة غنوا جزائري سلام حياتي وأنا بحبي كمان غنوا شي للجزائر بعدوني نطروني غنوا شي شانتو شو هيدا ونصراوية اوكي اعشقك فديت قلبك وانت كل شيء فيك جميل صوت واخلاق وجمال وبعد قلبك ابيض وبتحب الكل خبر الناس اللي مش عارفة بحبك انا كمان بحبك اهجر سكينة شانتال حبيبتي انا من فانز سهيلة وعباس بحبك كتير وانت مع محمد سعد بحس انه انتو خلقتوا لبعض صالحي عباس وسهيلة اوكي اول شيء عباس وسهيلة متصالحين ما في شيء بيناتهم عن جد وهن كثير قراب وبالنسبه لموضوع بيني وبين محمد سعد اوكي انا بحبه بس مثل خيي ان شاء الله يلا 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 اول مساج شانتال طب اسمع شوي بليز شانتال منحب جلساتك مع علوش شو مرة واهتمي في علوش كتير نفس قبل وغني لكروب شو وعجع شو هيدا علي تعا تعا قري قرب شوي غني لكروب ايش هم ممكن اسمع الجروب حقتهم كده يعني عندهم جروب الواتساب ممكن وغني لكروب فيصلين وعج عجوعين اوكي هيدا ينقي قصة بعائلته ولا لا ما ادري والله اي يمكن ما بعرف اي طيب الجروب فيصليين اي صح لو عائلتي وعائلتك اوكي جعجع وفيصل جعجع وفيصل اي اوكي طيب يلا شو بدنا نغني؟ نغني معك؟ نغني اختار الغنى تعرف لقيتك الدنيا وين؟ مشكلة بغنيها معك ما أنا ما كنت بعرفها أنا سألتك أنا بعرف شو طيب غني رايقة معايا حبيبي يلا قول له غني هيدا تبع اللي كنا عم تمرن عليها مرة شو اسمها؟ حقت الغنية الفلسطينية هي علي الكوفي علي الكوفي علي ولو لح فيها غني عتابة ومجانا وسامر فيها وزني كتف بحنية سمر عتابة وضحية وزني كتف بحنية سمر عتابة وضحية خلي البارودي يهلل ويحليها خلي البارودي يهلل ويحليها مجودي صوتك أسطورة أنا كتير بحبك وخليك صوتك أسطورة عمي ليز هو ياسين وقف أكل ليز خلاص صوتك أسطورة أنا كتير بحبك وخليك قوية نحن كلنا معك وأرسل تحياتي لعلي من الإمارات أنا بحبكم كتير عن جد شانتال لك جمهور بالسعودية ما تخافي المهم تديري بالك على علوش تعبان هيدي الفترة وغني له غنية ريمة من السعودية علي عرار تسمع ولا تسمع
على راسي واكيد رح اهتم فيه. غني لك غنية. غنين وعدون من ما بعرفه. على ما بعرفه. شو؟ حبك يا ابن حبك انا كتير يا حبيبي ضلك طل علي وعيني بكي غمرني والمس لي ايدي سيني بن ايدي انا شو مشتاق علي يا حبيبي خلي قلبي خلي احمل ناسي سارة سارة هيدا من الفانس تبعك محمد عباس شانتيل فراشة شانتيل فراشة الأكاديمية صوتك حلو اسمعي نصائح الأساتذة ما نبغي الأكاديمية بدونك غني لبيسو يا بيسو يا بيسو أوكي. شو بدي غني لك؟ غني لك ألعب على الحبل نلعب على الحبل لا واحدة تانية شايف البحر شو كبير كبر البحر بحبك شايف السماء شو بعيد بعد السماء بحبك كبر البحر وبعد السماء بحبك يا عباس شنتاب صار اسمي شنتاب شنتاب انت بتعقدي وكل لبنان معك انت بعرفال وما بال انت روعه بحبكم نادين غنوله مروان الفلسطيني وانا بحبك نادين كثير رح غني لك يلا لبنان رح يرجع لبنان رح يرجع والحق ما بيموت والشمس رح تطلع زي سما بيروت لبنان رح يرجع والحق ما بيموت والشمس رح تطلع Thank you نادين نحن منحبك كتير نورا احمد اوكي شو يا حبي مش بحب اشوفك بتعيطي ركزي في الايفال واشتغلي على نفسك سلامي لابن بلدي الغالي بيسو وغنوا سوا تعرف غنيه مروان و بعشق روحك ولا لا شو ما غنى سوا انا فرق تنطر ناس وتشتت الدنيا ويا حلل وشمسي وانا بيام الصح وما حدا اوكي اللي بدي اقوله انه اوكي انا مش رح ابكي مره ثانيه وانا كثير باخذ القوه منكم ما بحبكم كثير مسير احترامك نسيم يسرى يسرى ذبحتكم اوكي شانتال يروح الاكاديميه اكاديميه فيك يروح عايشه كنت شو بحبك يا احلى منهم انديشه شو هيدا بحبك يا احلى منهم يا احلى مقندشه وخليكي مع عباس كيف عايشه وبنت شو كيف شو انا بحبك مسي يسرى مسي انا كمان بحبك ويلا يلا يلا شانتال هل انت مغرومه بإيهاب؟ لا
نظراتك لإله مش طبيعية وفتحتك. لا مو بقى مو بقى عن جد. عادي يا سلطان وطال. إيهاب. إيهاب أنا لما أشوف إيهاب عن جد بحس إني عم شوف بيبي صغير هيك حسك انه هيك كثير بريء ومزبوط انا بحبه بس انه بحبه مثل خيي يعني صغير كلهم هون مثل اخواتي ونحن عائله وهالخبر يلا بعد